اجيت الساعة 7:30 الصبح على البحر مشان اعمل تجربة، بيقولوا اذا مسكت الرمل وزتيته رح يطلع شكل حيوان. خلينا نجرب. بس قبل ما نبلش التجربة لا تنسوا تشتركوا بقناتي، لاني انا كل يوم بنزل فيديوهات وتحديات وفلوجات جديدة. يلا نبلش. واو بيشبه نص حصان، وهلأ صار حصان كامل. هذا بيشبه النسر، لا حد يقول لي لا، انتبهوا مزبوط بتشوفوا النسر. عرفتوا شو هاد؟ واو كتير بيشبه الدولفين. هذا ما بيشبه الحيوان بس صح ولا لا؟ ما بعرف اذا زبطت معي، انتوا اكتبوا لي بالتعليقات زبطت او لا. لا تنسوا تشتركوا بحسابي، اليوم رح اشوف تعليقاتكم كلياتها، كتبوا لي انتم من اي دولة عم بتتابعوني، وكمان اذا حابين اعمل تجربة او تحدي